الدائرة الرابعة. مرشح الدائرة منو معك؟ نعم، دكتور صالح محمد العنزي. شو اسمك؟ صالح محمد العنزي. نعم، صالح محمد. صالح، انت مرشح من الدائرة الرابعة، انت متفائل باذن الله؟ نعم، احنا ان شاء الله متفائلين، وراح يرجع القانون القديم ان شاء الله 4 اصوات مثل ما احنا متوقعين، وحتى الاصوات اللي موجودة اللي هم عن تكتل، عن شنو؟ عن الأغلبية. الأغلبية يعني الأغلبية. إن شاء الله. إن شاء الله.